أن كل شيء مثالي هنا من أجل مباراة كرة قدم ممتعة، لأن الأجواء رائعة بشكل عام، الطقس جميل، أجواء رائعة في المدرجات، سماء صافية، كل شيء مثالي. بقي ما يمكن أن يحدث على أرضية الملعب على العشب، ومطالب اللاعبين بإظهار إمكانياتهم لكي نستمتع بكرة قدم. من يحضر المباريات بشكل دائم يعرف هذه الأجواء جيدا. ها هي تيو هرنانديز عاد اكتشاف نفسه مؤخرا، قدم مستويات كبيرة تثبت أنه واحد من أفضل الأظهرة في العالم حاليا، عنده انضباط كبير في الملعب ويلعب دور حاسم. والتسديد بشكل مختلف هنا، ربما في المرة القادمة يتعلم من الدرس إذا كان هنالك مرة قادمة. يلعب الكرة، عمل بريسنج ونجح في استعادة الكرة. نيمار، يا إلهي، هدف للزعيم لمصلحة الهلال. واضح أن هناك عمل من المدرب بخصوص الضغط، البريسنج العالي على الخصم في هذه المناطق من أجل خلق فرص أخطر على المرمى. After 17 minutes is number دياز ممتاز في التمرير. ديمبلي ليس في هذه المرة مباشرة، بصراحة كان عليه هو أن يسجل. لمسة بينية، كرة تعود للخلف، تسديدة. سجل هدف وحيد في هذه المباراة، وحتى الآن ما زال هو العلامة الفارقة في النتيجة. هدف مقابل لا شيء الآن. تصطدم الكرة في القائم، لديهم الفرصة مرة أخرى. فعله وسجل كرة في الشباك، والتعادل يأتي. نعود مرة أخرى قليلة، التقدم في النتيجة يمكن أن يفيد الفريق على أكثر من جهة إذا تمكن من استغلال ذلك لصالح جيدا في الملعب. هذه قيمة إمكانياته دائما، تميزه في الكرات الثابتة. ضربة راسية رائعة، مجهود كبير من اللاعب في التحرك للأمام، قراءة الهجمة بشكل سليم. توالى مبابي يحاول أن يلعب كرة بينية، فرصة ثانية. نيمار، يا إلهي، هدف للزعيم لمصلحة الهلال. الله، روعة روعة روعة، تقدم من جديد. الآن أصبحت علامة مسجل الفريق في تنظيم الهجمات المعاكسة، المرتدات هنا لا مثيل لها. تمريرة جميلة. نيمار، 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 كرة ترتد من القائم. دياز، كان بالإمكان أفضل مما كان، ضاعت فرصة متاحة وخطيرة جدا. فرصة للتسديد.
بينية رائعة، يمر ويلعب كرة بينية. بيلينغهام، روعة روعة روعة، الكرة في المرمى. هدف لا يمكن أن تلوم فيه حارس المرمى اللي لم ينجح في رؤية الكرة. Goal! After 72 minutes is number 22. يفقد الأمل وفريق يبدأ في الشعور بالراحة والسيطرة على الأجواء. قد تكون هذه فرصة ضربة رأسية، يا إلهي، جول! نجح في الوصول إليها برأسه، كانت اللمسة الأخيرة في منتهى الروعة. مجهود كبير من اللاعب في التحرك للأمام، تواجد في المكان المناسب من أجل وضع الكرة في الشباك. هذه الأمور لا تحدث صدفة بصراحة، تحتاج إلى ذكاء كروي. لصناعة فرصة أخرى. انتهت المباراة. الأمر كبير جدا، عميق في نفسية اللاعبين، تجاوز مباراة معقدة صعبة في هذه الليلة والفوز فيها أمر رائع لهؤلاء الشبان. نيمار كما كان متوقع أن يفوز بجائزة رجل المباراة بعد أداء كبير هذا اليوم. يا إلهي، يا الله على هذه المباراة، يا لها من ليلة كبيرة. هذه الكرة اللي نحب مشاهدتها، مثل هذه الليالي لا تفوت.